عسلامة، مانيش باش نطول عليكم. حبيت juste نجاوب على الكلام اللي قاله سي البحيري اللي قال لي انا هارب، وهذا يمكن يدل على اني انا عامل حاجة. لا يا سي البحيري سيد الوزير، راني مانيش هارب. انا قلت في Express FM باش نسلم روحي، وبالفعل باش نسلم روحي. قلت الكلام هذا نهار السبت. تبقى من بعديك انا تقلقت شوية، جاوني des crises de spasmophilie، سامحني ترهوجت شوية بالمفاجأة اللي عملته هذه، شدني شوية ردان. توا خديت دواء وجاني طبيب والحمد لله لاباس. من بعد المحامي نتاعي قال لي عندك 3 ولا 4 أيام باش تسلم فيهم روحك. استغليت 3 4 أيام هذوما باش نظمت شوية أموري وأمور عائلتي، خاطر كيما تعرف سيادتك فكيتولي كل شيء، فكيتولي أملاكي أرزاقي فلوسي، ما عاد عندي حتى مليم. فمع بعض الأصدقاء نظمت شوية أموري باش عائلتي تلقى كيفاش تاكل وتشرب. ما تخافش، غدوة صباح سيد الوزير باش تلقاني وين تحب، تلقاني في سجن المرنقية. يقول حبيت نقول زاد اللي أنا مظلوم، أنا مظلوم على خاطر أولا محاكمتي في دائرة الاتهام تمت في 24 ساعة، رقم قياسي عمرها ما صارت، من غير ما المحامي متاعي ينجم يطلع على طلبات النيابة ولا على الملف، ولا ما ينجم حتى يرافع. مثلا المرافع متاعي المحامي متاعي أنا ما نجمش حتى يرافع عليا باش يدافع عليا أنا. هذا حتى أكبر المجرمين سفاح نابل جابوا له محامي، والمحامي نجم نتكلم باش يدافع عليه. أنا تحرمت من حق الدفاع سيد الوزير وزير العدل. حبيت نقول اللي أنا مظلوم، أنا مظلوم على خاطر متهم حسب الفصل 96، فصل 96 اللي يحكي على الموظف أو شبه موظف اللي يستغل النفوذ نتاعو باش يضر بالإدارة، اللي باش يستخلص فايدة اللي هو ولا الغيره. أنا لاني موظف لاني شبه موظف، فنعتبر شريك. لكن من الغريب وأني أنا كيفاش نعتبر شريك يعملوا بطاقة إيداع في أنا في السجن، والفعل الأصلي اللي هو ال PDG نتاع التلفزة، les 5 PDG نتاع التلفزة الخمسة يخليهم بحالة سراح. أنا مظلوم على خاطر في وسائل الإعلام برشا ناس تحكي على 120 مليار. شنو هي حكاية ال 120 مليار والرقم هذايا منين جاي؟ منين جاي وقت اللي الخبراء، الكلام اللي قاعد نقول فيه الكل معناتها فما une enquête والناس الكل تنجم تطلع عليها وتنجم تشوفها. الخبراء اثبتوا انه رقم المعاملات الجملي في ال10 سنين الاخرى، chiffre d'affaires global نتاع كاكتوس في ال10 سنين الاخرى عمره ما وصل ل 120 مليار. فما 3 expertises، صاروا 3 اختبارات، واحدة تحكي على 7 مليارات، واحدة تحكي على 22 مليار. اللي يسمع المليارات هذه الكل عنده الحق باش يتفجع، عنده الحق باش يقول فلوس الشعب، عنده الحق باش يقول سامي فهري لازمو في الحبس. راهو هذه ماهيش فلوس خذيتها، راهي حكاية تقتل بالضحك، حكاية ضحك. les spots auto-promo، مثال كي نقول انا سفيان شو يتعدى نهار لحد ونعمل نعدي بعض لقطات من سفيان شو، كيف نقول الحق معاك باش يتعدى نهار الخميس ونعدي بعض لقطات من الحق معاك، كيف نقول نهار الاربعاء باش يتعدى عندي ما نقول لك ونعدي بعض لقطات من عندي ما نقول لك، ونعدي les spots هذوما يتعاملوا بطلب من التلفزة التونسية ويتعداو بالفعل في التلفزة التونسية وقت البرامج نتاعي وفي اوقات اخرى قبل لحد الرياضي وقبل برامج اخرى. هما هذا الكل حسبوه de la publicité ويحبوني ويعتبروه ضرر صار للتلفزه ويحبوني نخلصوا 8 مليارات. اكل 7 مليارات اخرى جابوهم اكل ال rolling bar اللي تتعدى في برامج عندي ما نقول لك، والبرامج الاجتماعية اللي تتعدى نقول ولا باش تشاركوا في ال casting مثل في سفيان شو، كيف نعدي ارقام الهاتف ونعدي العنوان نتاع البريد ونتاع الرقم نتاع الفاكس، هما اكل l'incrustation هذيك حسبوها publicité وفكتروها لي ب7 مليارات. معناتها شيء من وراء شيء من وراء العقل. حاجة واحدة أخرى قال لك الصفقات اللي عملتها أنا مع التلفزة الكل من اللي خلقت كلها باطلة، خاطرها لم تخضع إلى قانون الصفقات العمومية. كيفاش لم تخضع إلى قانون الصفقات العمومية؟ قال لك خاطر تعاملت بالتفاوض المباشر، وقت اللي من اللي التلفزة تبيع، من اللي خلقت التلفزة وهي تبيع بالتفاوض المباشر، عمره ما نهار تعمل appel d'offres البرنامج آخر قرار ولا appel d'offres البرنامج الفلاني ولا العلاني، ما فما حتى برنامج شريته التلفزة ولا خذيته التلفزة وقبل ما تاخذه عملت عليه un appel d'offres، معناتها شكاية ما فيها لا راس لا ساس. بالرغم هذايا انا غدوه باش نسلم روحي. وباش ندخل للسجن. هذا الكل اللي قاعد نحكي فيه يخصني انا، يخص سامي فهري، لكن توا باش نفتح قوس يخصكم انتم، يخصكم انتم، على خاطر المكسب الوحيد اللي ربحناه بعد 14 جانفي الملموس، بخلاف الشعارات والكلام الفارغ والكلام في الهواء، هو حرية التعبير. حرية التعبير اللي عشناها وحاجة فعلا مارسناها واللي هي اليوم مهددة. الضغوطات اللي صارت على قناة التونسية شيء من وراء العقل، ضغوطات خطيرة برشا، على خاطر قبل 14 جانفي كانوا يعملوا ضغوطات ببهامة، يهزوا التليفون: الو، ما تعديش، الو، قص. توا الضغوطات ولاو c'est beaucoup plus vicieux، beaucoup plus subtil، فينو اكثر برشا. يخوفوك بالسياسة، يقولوا لك رد بالك على خاطر الوضعية متاعك هشة، يقولوا لك شلزك، فك عليك. وهذايا اخطر برشا، خاطر قبل كانت الامور واضحه، توا الامور لا، ولات كلي مسكيه شويه. واللي قالوا اللي عمرهم ما صارت ضغوطات على التونسيه، انا باش نعطيكم امثلة اللي انتم تنجموا تثبتوها وحدكم. عندي لهنا سجلت بعض اللي نسميها انا ضغوطات، ما عرفتش كان انتم تسميوها ضغوطات نعم ام لا. تصريحات وزير الصحة فيما يخص القلابس، تصريحات سي سليم بن حميدان فيما يخص القلابس، تصريحات سي حمادي جبالي وقت اللي قبل نقابة الصحفيين فيما يخص القلابس، الديوانة اللي هدت علينا، واللي بعد اللي هدت علينا هدت على les annonceurs نتاعنا المستشهرين وركبت لهم الرعب وقالت لهم كيفاش تخدموا مع قناة التونسية. المتصرفة القضائية اللي خدمت خدمة جبارة، اللي حافظت على مواطن شغل وخلقت مواطن شغل أخرى وعملت chiffre d'affaires وردت كاكتوس شركة رابحة، واللي عملت البرامج اللي عملتها عملت نسب مشاهدة مرتفعة جدا. يحبوا يبدلوها، يحبوا يجيبوا في بلاصتها شخص يتدخل في الخط التحريري متاع المعدين والصحفيين والمنشطين. هذا الكل ماهوش ضغط؟ ما شنو الضغط؟ ومن غير ما نحكي على ايمان بحرون والتلفزه الوطنية وعلى دار الصباح والتعيينات، هذه امور في بالكم بها. انا نكتفي واني نحكي لكم عن شنو صار في التونسيه. وسي لطفي زيتون، سي لطفي زيتون اللي يقول عمره ما كلمني وانا اللي كلمته، هذا ماهوش صحيح، على خاطر صحيح عداهولي معز بن غربية وقت اللي يكلموا من بحذايا وعبر لي على استيائه من العديد من البرامج كما التمساح. قال لي علاش عديتني فرد وقت انا وجوهر بن مبارك والرسالة واضحة وفهمتك شنو تقصد بها. والله انا لتوا راني فاهم شنو نقصد بها، اش معناتها عديتك فرد وقت انت وجوهر بن مبارك. انا نقصد وانه الوحدة l'intervention نتاعك قصيرة ونتاعو قصيره، عديناكم زوز فرد حلقه، مانيش فاهم شنو الرسالة اللي تقصد فيها. وقت اللي سي لطفي زيتون يقول لي راهو الشيخ راشد الغنوشي هذاك بالنسبة لبرشا ناس حاجة نقولوا احنا كبيرة ما تتمسش، ما نجموش نلعبوا بها، راهو فما استياء كبير ياسر من قواعد النهضة ومن شباب النهضة كيف تمس بالشيخ راشد الغنوشي. ماهوش نوع من الضغط هذايا؟ ما نعرفش. سي لطفي زيتون، قلت اللي انا كلمتك وانت ما كلمتنيش، هذا مش صحيح، على خاطر هذيك كانت المكالمه، من بعديك انت عملت لي مكالمة واحدة اخرى ما عندهاش برشا تو ومازالت مسجله على ال portable نتاعي في زوز مناسبات، والصحفيين نجموا يتصلوا بزوجتي وياخذوا من عندها رقم الهاتف الجوال نتاعك. وقلت لي يا اخي شنو هي اللعبة اللي قاعد تلعب فيها مع الحكومه؟ اللي عملته انت في الحكومة ما عملتوش المعارضة في ما نعرفش قداش من شهر. اللعبة اللي قاعد نلعب فيها سي لطفي زيتون اسمها لعبه حرية التعبير، لا أكثر ولا أقل. قالوا لي ولات فما حرية تعبير في تونس، قاعد نخدم بها، قاعد نستغل فيها، قاعد في بالي نجم نوصل بها، لكن للأسف يظهر لي طلعت غلط. فلذا نحب نتوجه لتونس الكل ونقول لهم ردوا بالكم على المكسب الوحيد، على المكسب الملموس الوحيد اللي جاكم بعد 14 جانفي اللي هو حرية التعبير. بالنسبة للقناة التونسية، القناة التونسية ماهيش كان سامي فهري، قناة التونسية فيها رجال فيها نساء، إن شاء الله يتمكنوا باش يواصلوا باش يعطيوكم برامج باهية، بالرغم نتصور أنا الأيامات الصعيبة اللي تستنى فيها، اللي تستنى في الأولاد الكل. أنا نقول لهم راني معمل عليكم باش إن شاء الله. تخليوه المولود جديد، ال bébé جديد التونسية مازال حي ويزيد يكبر ويزيد يتناوش. للعباد اللي ساندتني والعباد اللي وقفت معايا نحب نشكرهم، وللعباد اللي في الختام العباد اللي وقفوا معايا في 13 اللي ils ont été déçus نهار 13 جانفي باللي عملته انا. راني عملته انا، مش لازم نرجعوا لتفاصيل الموضوع وكيفاش تمت الحكايه. انا عملته اللي عملته كله عملته بحسن نيه. كان فما عباد تحت من عينها وظهرهم كلي انا خدعتهم، راني مانيش بالعاني، راني متاسف جدا لو كان انا je vous ai déçus، لكني حاولت نصلح بعد 14 جانفي بخدمة نظيفة، بخدمة professionnelle، بخدمة ما تمكنكمش باش تقولوا هاو سامي ولا مع فلان ولا هاو مع علان، هاو سامي يخدم في روحه مع الطرف الفلاني ولا هاو سامي يخدم مع الطرف الفلاني. حاولت اني نكون محايد، حاولت اني نخدم خدمة نظيفة، لكن للاسف يظهر لي ما نجحتش. انا je suis vraiment vraiment triste، انا قلبي يوجعني، قلبي يوجعني بالحق وقت اللي نشوف كيفاش Jean-Luc Delarue وقت اللي مات معناتها عمل زوز ولا ثلاثة برامج، كيف نرى القناة نتاعو France 2 كيفاش تحكي عليه وكيفاش كرموه. أنا ما نعرفش بالباهي ولا بالخايب، أما نتصور روحي خدمت المشهد الإعلامي التونسي بالقدا، خدمته بصدق، خدمته بحب، على خاطر نحب خدمتي وماني عامل مزية على حتى حد. خدمت بقليب، حطيت عقلي ودمي وروحي ومخي في خدمتي. نتصور اللي قدمت لكم برامج ضحكتكم، فرهدتكم، بكيتكم، عديتوا معايا برشا سوايع، والتكريم الوحيد اللي لقيته من طرف بلادي فكولي كل شيء وباش يدخلوني الحبس، باش يكملوا يبعدوني على عائلتي المدة ما نعرفش قداش باش تدوم. أما مش مشكل، هذيك هي الدنيا، واحد يلزمو يقبلها، وإن شاء الله اللي جاي خير من اللي تعدى، وإن شاء الله ربي ينور الحق في الأمان.